السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 4 والأخيرة من شابيتر نيميرو 2 لا بارتي نيميرو 2 لا GRH من المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises. Deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Alors في هذا الفيديو إن شاء الله غنتعرفوا على الفقرة الأخيرة من الدرس واللي متعلقة les instances de représentation du personnel. Alors, les instances représentatives du personnel sont des personnes qui défendent les intérêts des salariés, soit élues par les salariés, soit nommées par les syndicats, ou bien nommées par les employeurs. Les instances représentatives du personnel en arabe هي الهيئة التمثيلية ديال لي بيرسونيل، يعني ديال الطبقة الشغيلة. هاد الهيئة هادي كتكون من مجموعة ديال الأشخاص اللي الهدف ديالهم هو الدفاع وحماية المتطلبات ديال لي سالاري والحقوق ديالهم. هاد الناس هادو سوا élu par les salariés، يعني سوا كيكونوا منتخبين عليهم من طرف لي بيرسونيل ديال ديك لونتربريز، يعني هادوك لي بيرسونيل ديال واحد لونتربريز هما اللي كيصوتوا على الناس اللي غيمثلوهم، سوا نومي باغ لي سانديكا او النقابات هما اللي كيختاروا الناس اللي غيمثلوهم داخل واحد لونتربريز، او بيان نومي باغ لي زومبلويور، يعني واحد لو شيف دونتربريز هو اللي كيختار شكون هما دوك الناس اللي غيمثلوا les personnels de l'entreprise. Voilà un tableau qui résume l'ensemble des instances représentatives des personnels ici au Maroc. واللي هما العدد ديالهم 3: le comité d'entreprise, les délégués des personnels, les représentants syndicaux ou اللي كيتسموا أيضا section syndicale. يعني في le jour d'examen national إلا لقيتو représentant syndical أو la section syndicale c'est la même chose. alors غنتعرفوا حاليا على كل انستون شنو هي لا ديفينيسيون ديالها، لي كومبوزيسيون ديالها يعني الناس اللي كيكونوا هذيك الهيئه، وكذلك الدور ديالها داخل لونتربريز. نبداو بلو كوميتي d'entreprise. C'est l'une parmi les instances représentatives du personnel au sein d'une entreprise qui comporte au moins 50 salariés. يعني le comité d'entreprise كنسميوها اولا كنطلقوا هذا الاسم هذا على هذيك الهيئه اللي كتمثل اولا كتحمي المصالح ديال لي بيرسونيل داخل واحد لونتربريز اللي كيكون العدد ديالها اكثر من 50 بيرسونيل. بالنسبه للكومبوزيسيون شكون هما الناس اللي كيمثلوا هذه الهيئه؟ كاين لو شيف دونتربريز، لي ديليغي دي بيرسونيل يعني هذوك لي بيرسونيل اللي كيمثلوا البقيه ديال صحابهم، دي représentants syndicaux ممثلي النقابات. بالنسبة للدور ديال لو كوميتي d'entreprise داخل l'entreprise هو le partage de la prise de toute décision concernant les collaborateurs. يعني هاد الناس هادو خصهم يعني أي قرار تاخدوه ensemble خصهم يبارطاجيوه يشاركوه مع لي كولابوراتور. علاش؟ حيت الاجتماعات كامله اللي كتكون ما بين لي كوميتي دونتربريز و لونتربريز كتكون غالبا كتخص الجانب ديال الطبقه الشغيله، بحال مثلا غيكون اجتماع على الزياده ديال ساعات الخدمه في واحد الشهر مثلا حيت لونتربريز عندها واحد غروند كوموند، او لا غيزيدوهم في لي بريم، او لا مثلا غينقصوهم في الصالير اكسيتيرا. يعني اي حاجه كتعلق بلي كولابوراتور. الوغ هاد لي كولابوراتور هادو اللي هما لي بيرسونيل خصهم يعرفوا اي حاجه اللي اتخذت، يعني يعني اي قرار اللي اتخذته هاد اللجنه بخصوصهم. كذلك لي بريفونسيون دي كونفلي سوسيو يعني تجنب الصراعات الاجتماعيه، لي ريدكسيون دي ديزاكور انتر لي كولابوراتور يعني كيحاولوا انهم ينقصوا من الحده ديال عدم التفاهم ما بين لي بيرسونيل، et la gestion des œuvres
سوسيال وكذلك إدارة الأعمال الاجتماعية. هادو كاملين من بين الأدوار اللي كتلعبها لو كوميتي دونتربريز. دابا ندوزو نشوفو لي ديليغي دي بيرسونيل، يعني ممثلي الطبقة الشغيلة. هاد ممثلي الطبقة الشغيلة كيكونوا أصلا منهم، يعني مثلا نعطيكم واحد ليكزومبل باش تفهموا. مثلا في واحد القسم مثلا كاين 30 اتيديون، 30 تلميذ. هاد 30 تلميذ كتلقى مثلا في القسم واحد تلميذ اللي هو المكلف ديال القسم. هاد المكلف هذا سوا بيان سور يعني التلامذ ما بيناتهم هما اللي كيختاروه، سوا الاستاذ هو اللي كيختارو، اي بارفوا في كلك ايتابليسمون الاداره ديال المؤسسه هي اللي كتختار لي ديليغي ديال كل قسم. بالنسبه لي ديليغي دي بيرسونيل est une personne ou groupe de personnes qui représente la totalité des personnels. يعني هو واحد الشخص او مجموعه ديال الاشخاص اللي كيمثلوا البقيه ديال لي بيرسونيل ديال لونتربريز. composition élu du personnel، يعني مناش كيتكون هاد لي ديليغي دي بيرسونيل هما الاشخاص اللي انتخبوا عليهم او اللي صوتوا عليهم لي بيرسونيل ديال لونتربريز. لو رول ديال لو ديليغي دو بيرسونيل c'est présenter les revendications des salariés à la direction de l'entreprise، يعني كيقدم المتطلبات ديال الطبقة الشغيلة للإدارة ديال الشركة. exprimer les réclamations des personnels à la direction de l'entreprise، وكذلك كيعطيو كيوصفوا هادوك لي ريكلاماسيون، يعني الشكايات ديال لي بيرسونيل كذلك كيعطيوهم لا ديريكسيون دو لونتربريز اكسيتيرا. آخر نوع ديال لي انستونس دو ريبريزونطاسيون دو بيرسونيل عندنا لي ريبريزونطون سينديكال أو لا سيكسيون syndicale. Pour la définition, est un représentant du personnel désigné par un syndicat représentatif dans l'entreprise. Alors هنا هاد لو ريبريزونطون سينديكال شكون اللي كيختاروا النقابة هي اللي كتختار دوك الناس اللي كيمثلوها في واحد لونتربريز. بالنسبه لا كومبوزيسيون ديال لي ريبريزونطون سينديكال مناش كيتكونوا من لي ديليغي سينديكو ديزينيي باغ لي سينديكا، يعني هاد الناس هادو اللي مختورين من عند لي سينديكا، من عند النقابات. شنو كيكون الدور ديالهم داخل لونتربريز؟ بريزونتي لي ريفونديكاسيون دو بيرسونيل، يعني حتى هما الدور ديالهم هو انه كيقدموا المتطلبات ديال لي بيرسونيل للاداره ديال المؤسسه. كوندوير لي نيغوسياسيون كوليكتيف pour prévenir et résoudre les conflits، يعني كيكونوا داخل المفاوضات الجماعيه باش انهم يتجنبوا وكذلك يحلوا الصراعات اللي كتكون داخل الشركه. سيني لي كونفونسيون كوليكتيف، كيكون الدور ديالهم هو التوقيع كذلك على الاتفاقيات الجماعيه اللي كتخص بيان سور لي كولابوراتور. veiller à l'instauration d'un bon climat social au sein de l'entreprise، كيحاولوا انهم يضمنوا الترسيخ ديال واحد الكليما سوسيال، ديال واحد الجوده الخدمه اللي بيان سور كيساعد لي بيرسونيل على انهم يكونوا مرتاحين في الخدمه ديالهم. الوغ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي مزيان. كان معكم الاستاذ فتحي على فيديو بروشين ان شاء الله اللي غنبدا معكم الدرس ديال لو ريكروتمون.